السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم كاملين في قناة عقارات ياسين. فيديو جديد مع عقار جديد كما والفتونا. في هذا الفيديو الاخوان جبت لكم فيرما، صراحة فيرما اللي كاملة مكموله، فيها piscine، الفيلا، الدار ديال العساس، ال château ديال الماء، البير. غادي نطرقوا لجميع التفاصيل ان شاء الله في الفيديو. بالنسبة للفيرما جات بين مدينة بن سليمان ومدينة بوزنيقه. بالنسبة للموقع بالضبط 13 كيلومتر على مدينة بوزنيقه و13 كيلومتر اللي كتفصلها على مدينة بن سليمان. تقريبا جات في ال centre بين هاد المدن بجوج. كما كنشوفوا ال château ديال الماء، ال piscine، الفيلا اللي مبنية هي هذه الفوق مبنية 248 والتحت بالنسبة لل rez-de-chaussée، عفوا الاخوان بالنسبة لل rez-de-chaussée 200 متر، وبالنسبة للفوق في 248 متر habitable. voilà كما كنشوفوا كاين هاد la partie فيها ال gazon، داخل الماء ديال l'ONEP، الضو، الدخلة ديالها مقاده مزيان كما كتشوفوا، داخله على الكودرون على الطريق المعبده 400 متر، 400 متر بالضبط. الطريق اللي مقاده مزيان كتدخل الشا وصيف، فراه قريبه للكودرون. فبالنسبه لهاد la partie كنلقاو هنايا واحد الكوري اللي خاص بالتربية ديال الاغنام، الدجاج على حساب كل واحد. وهاد la partie كتبقى خاصة الفيلا، piscine، ال gazon. فمن ناحية الوضعية القانونية ديال الاوراق فراه الفيرما titre foncier، جميع المباني كلشي مذكور في شهادة الملكية، titre foncier بلا mise à jour، مسجله محفظة مبنية بالرخصة بالطبع. البير كذلك بالرخصة، فراه فيها البير زائد واحد النقطة اللي كتميزها الاخوان، عندها واحد الاطلاله اللي ما شاء الله اطلالة بانوراميه على الطبيعة والجبال. شوفوا معايا ما شاء الله الموقع اللي جات فيه، جات حدا les fermes الكبار، ما جاتش معزولة، وكما قلنا قريبه لمدينة بوزنيقه ومدينة بن سليمان. موقع اللي جد استراتيجي وممتاز. نحاول نوريكم ان شاء الله الان الفضاء الخارجي كامل بجميع التفاصيل، عاد ان شاء الله نشوفوا الفيلا من الداخل. فيها كذلك بعض اشجار ديال الفواكه، اشجار ديال الزينة كما كنشوفوا. فنحاولوا نشوفوا الان الفيلا من الداخل. بسم الله. فعلى الدخلة الاخوان كنلقاو هنايا المطبخ، voilà كما كتشوفوا cuisine bien équipée، والدار مشمشه مزيان داخل ليها الضو، زائد واحد الباب اللي ثانوي اللي كيخرج للجريده ومقابل مع المسبح. شوفوا معايا الاطلاله، الخضوره دايرة بيك من جميع الجهات وانت وسط هاد الفيرما هادي، الهدوء، الراحة، الناس اللي كتقلب على راحة البال، فراه هذا هو العقار الامثل بالنسبة ليك. كما كنشوفوا الدار مصلوحه مزيان من الداخل. كنلقاو هنايا séjour، فكما قلنا ال rez-de-chaussée surface ديالو 248 متر. كاين هنايا صالون، هنايا كنلقاو الغرفة الاولى اللي هي هذه. جميع الغرف الاخوان كتوفر على les toilettes و les douches ديالهم. Voilà، هنايا كنلقاو الحمام والدوش اللي خاص بال rez-de-chaussée، à part اللي كاينين في كل chambre. هنايا كنلقاو حمامات كبار. هنايا احسن مكان وهو المكان اللي خاص بالصلاة، واحد المسجد اللي صغير. نشوفوا على بركة الله الطابق الاول، او نسينا الصالون اللي هو هذا، صالون اخر. نشوفوا الان الطابق الاول. فرا الفيديو الاخوان كوصل لكم فقط 70% من هادشي اللي كاين في الواقع. فرا في الواقع حاجة اخرى ما شاء الله، فيرما اللي رائعة. فغادي نشوفوا الان الطابق الاول ومناش كيتكون، ونحاولوا نشوفوا كذلك ال vue من الفوق، اطلالة على المناظر اللي كتطلع عليها هاد الفيرما. الغرفة الأولى هي هذه. كنلقاو هنايا الحمام والدوش الخاص بالطابق الأول. فنذكركم الإخوان بالمعلومات. بالنسبة للمساحة ديال الفيلا اللي مبنية فيها، بالنسبة للمساحة الإخوان، أول حاجة عفوا ما ذكرناهاش سابقا، 11110 ديال المتر تقريبا، هكتار وجوج ديال الخدامة. الفيرما فيها بير بالرخصة ديالو، الدار بالطبع بالرخصة وال plan، titre foncier بلا mise à jour، جميع المباني اللي مبنية مذكورة في شهادة الملكية. التحت مبنية 248 والفوق 200 متر. فيها château، piscine، دار ديال العساس، كوري 400 متر باش داخله على الكودرون على الطريق المعبده. بالنسبة للموقع جات بالضبط بين مدينة بوزنيقه ومدينة بن سليمان، 13 كيلومتر على بوزنيقه و13 كيلومتر على بن سليمان. بالنسبة للثمن 345 مليون، ثمن قابل للنقاش. فبالنسبه للناس اللي تما ما عليكم الا تواصلوا معنا في الارقام اللي كتبان لكم في الفيديو، وكذلك اللي عنده شي طلب سواء ارض فلاحية، فيرما صغيرة كبيرة، نواحي بن سليمان بوزنيقه، فراه الحمد لله عندنا كلشي موجود، ما عليكم الا تواصلوا معنا. كذلك الناس اللي مهتمة وباغا تبيع شي عقار ديالها فراه حنا رهن الاشارة، فمرحبا بكم كاملين. فالان نحاولوا نشوفوا الاخوان الاطلاله من الفوق، نحاول نوريكم الاطلاله ونشوفوا كذلك الحدود ديال الفيرما. شوفوا معايا ما شاء الله. فهذه هي الحدود. فما نطولش عليكم الاخوان الفيديو اكثر من هكا، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله مع عقار جديد، والى اللقاء.